السلام عليكم، جيتكم بواحد la vidéo اللي هو ماشي فيديو واحد، غيكونوا بزاف ديال les vidéos، يعني سلسله. اول فيديو غنبداو به هي نتحدى عقلي. اخباركم اليوم انا باش نصور لكم هاد la vidéo شحال وانا نتحدى في عقلي باش انا نصورو، حيت كل ما كنبغي نبدا بطريقة جدية ونهضر معكم تنبدا نكركر بالضحك ونبدا نضحك، كنقول لا خصني نكمل، خصني نبدا. المهم سيادة، نصيحتي هو انني بقيت نشوف تنشوف، لقيت راسي في واحد le rythme عادي وبغيت نبدل، وكل ما كناخذ شي خطوة جريئة باش نبدلها في حياتي كنلقى عقلي كيتحداني. بقيت كنقول باش نبقى انا وعقلي هكا راه ما يمكنش، خصني نتحداه. وباش غنتحداه خصني ندخل عادات جديده. في الاول ما غيبغيش، غيحاول ما امكن يدير لي اعذار، ولكن خصني انا نتحداه. وهادشي اللي خصكم ديروه كاملين باش تغيروا للاحسن وتطوروا من الحياة ديالكم، خصكم تحداو عقلكم.